بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم بإذن الله، وعلى آلك وأصحابك يا محلل بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب السماوات ورب العرش العظيم، كن لي جارا من شر حاسد إذا حسد، وشر الجن والإنس وأتباعهم أن يغير علينا أحد منهم ويطغيني عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك، لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، لا إله إلا أنت عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. بسم الله على نفسي، بسم الله على ديني، بسم الله على أهلي ومالي وولدي، بسم الله على ما أعطاني، بسم الله على جميع أهل السنة. الله ربي لا أشرك به شيئا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، وأعز وأجل وأعظم مما أخاف وأحذر عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر شيطان مريد ومن شر كل جبار عنيد. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بابنا، تبارك الله حيطاننا، ياسين سقفنا، حميم عين سين قاف حمايتنا، كافها يا عين صاد كفايتنا. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. ستر العرش مسبول علينا، وكلمات الله أقفال علينا، وعين الله ناظرة إلينا، وبحول الله لا يقدر أحد علينا، والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. إن كل نفس لما عليها حافظ، لا إله إلا هو الحي القيوم. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. هذا يوم لا ينطقون. يا معشر
معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون كافها يا عين صاد حميم عين سين قاف قل من يكلؤكم بالليل والنهار من شر كل حاسد حاقد وسارق وطارق وحية وميتة وعقرب واسد وفيل وذئب وكلب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد محيط على كل شيء ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن اللهم هو الحافظ اللهم هو الغافر اللهم هو الشافي اللهم هو الوافي اللهم هو الكافي اللهم هو المجيد اللهم هو الأحد اللهم هو الصمد اللهم يا ولي الولاء ويا كاشف الضر والبلاء ويا سامع الدعاء رد عني البلاء والوباء والجلاء والفجاء بحرمة النبي المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم احفظ من جميع أعدائنا اللهم احفظ من جميع بلائنا اللهم يا شافي يا كافي يا معافي
يا دافع يا رافع يا واحد يا أحد يا صمد يا فرد يا وتر يا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا قدوس يا سلام. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد نبيك المصطفى وحبيبك المجتبى ورسولك المرتضى وآله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وأزواجه تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. ويا حي ويا قيوم ويا فرد ويا حكم ويا عدل ويا قدوس ويا ودود ويا هادي ويا أكرم الأكرمين. آمين.